وينه هالزلمة؟ شو بعرفني يا عمي؟ كل شوي هيك. حبيبتي استشر بالعزب دقيقة واحدة تفضل. بقول لك ايه؟ أول ما يجي جوزك خديه وفلسعي، قصدي خديه واجي على طول. بقول لحضرتك ايه؟ هو انتوا في لندن لسه عندكم تاني؟ معلش يا حبيبتي تأخرت عليك. انت عارفه باشا اللي هتبعت حياتي في الغدا، يلا عشان نرقص شويه. نرقص ايه؟ يلا عايزه امشي خلاص اتعبت بجد. يلا روح. يلا حبيبتي يلا يلا. شوي شوي عشان الفستان. براحتك براحتك خلاص براحتك. جاي يا حبيبتي جاي. بس ما لم جيبك حبيبتي يا لميدة. كان نفسي اقول لك كلام كتير قوي بس الفستان حيشني. والله العظيم ان انا مش مصدقه ان احنا اتجوزنا. ايه روح قلبي حبيبتي، بجد مش مصدقه ان احنا اتجوزنا خلاص، وانا متاكده ان انا اخترت الراجل الصح. مش شرط. ايه؟ مش شرط يكون اختيار، ده قدر. قدرنا نعيش تحت سقف واحد. انا بحبك قوي. وانا بحبك قوي يا لميتا. طب غمض عينك عشان ادخل اغير لبسي. طب غمضها ليه طالما هتقولي تغيري لبسك؟ ما بقف لوحدي يعني. طب خلاص نتفرج على التلفزيون. اتفضل. لا احنا جينا نتفرج على التلفزيون. غمضها وغمض ابوها. يلا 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 خش جوه وانا هغمضها. اتفضل.